اي مواليد شنو؟ انا مواليد 2010، هي مواليد 2012. هي كسبت سنه، انا رجعت سنه بالابتدائيه. انت رجعتي بالابتدائيه؟ اي. يعني انت ما راسبه سنه؟ ما راسبه سنه، بس رجعوني. اي صحيح، هاي هواي تصير. يمكن اني حتى ويا صديقاتي كنت اني اكبر منهم، فما اخذ، يعني هم اصغر، بس احنا نفس المرحله. حلو. مينا، اكثر صديقه تحبيها؟ والله كلهم. كلهم لا. اي والله. اكو واحده تكون كلش مقربه. لا والله، كلاتهم. سؤال محرج. لا، انا اريد واحده. باعي، هي الشمس اللي جرتك، اللي اكبر منك. اي، هاي مقربة الي يعني. يعني عرفت. اي. شمس، ايه اقرب وحده الك؟ مينا. مينا. اني حسيتكم انتم متوالمين زين. شمس، انت اي برج؟ انا برج السهم. سهم؟ ما ادري. هسه ماكو برج السهم. مينا، تعرفين؟ برج الحمل. الحمل، وهي اخر شيء الجدي، الدلو. لا، مو دلو. الجدي او الدلو. عزا شمس، وين اكو برج السهم؟ ما ادري. القوس، القوس، اي كذا. ادري برج السهم علج، هذا علج. Okay، مينا، انت بترتيب العائلي الاهلك، انت الكبيره، الوسطانيه، الصغيره؟ لا، الوسطاني. انا بنية الصغيرة. الوسطانيه والبنيه الوحيده؟ الوحيده، حلو. مينا، شلون تشوفين تعامل اهلك وياك؟ لا والله، يدلعوني، انا مدلعة. Okay، انت مدلعه ومدلله، بس مو تحسين شويه مسؤوليه؟ ايه. مو صحيح؟ كل شيء صار وذبوها براس مينا، مو بالله؟ نعم. اي شيء يصير بالبيت، تطفى الكهرباء، مينا. مينا. والله انا اغسل المواعين مو؟ صدق؟ اي والله. لا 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 لا، خلوها تغسل مواعين. والله انا خطية. صدق؟ مظلومة، مظلومة بالبيت. والله. بس انا احب بابا يدلعني، ماما لا. مينا، شو بسرعه اختلفتي علي؟ توج قلتي اني مدلله. اي، بس الابويا ماكو. بس ابوك مدللك؟ خطيه والله، الله يحفظ لك الابو. شكرا. شمس، انت شنو، الكبيره؟ ثانية. هم الوسطانيه؟ ايه. سولفي لي على معاناه الوسطاني. فاصلة من الحياة ثانية صح. فاصله من الحياه؟ ايه. ليش؟ ما عندي شيء. ليش ما عندك شيء؟ ما عندي شيء. انا اقعد اخابر هاي حياتي واخابرها واراسلها، ما عندي شيء ثاني. بس انت ها زين، واهلك، معامله اهلك بما انه انت وسطانيه؟ زينة. هاي مفضلة من ماما. مفضله مال ماما. زين، انت هم الوحيده لو عندك اخوات؟ عندي اثنين بنات وواحد ولد صغير. شو كانها ما راضيه شمس. ما راضية بموني. لا، الولد ما راضي بي. الولد هو الصغير؟ اي. والوحيد؟ اي، الوحيد. طبعا اي، يصير مدلل، يا شمس يا بطيخ. لا. Okay شمس.